ثالث بان. ها لي هذاك راه ديال عليك باش نديرو افتتاح. شوف. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم رقعة الكبير، ناشط حقوقي إقليم بن سليمان. حاليا راه تنتواجد وسط الجوطية ديال بن سليمان وامام مدرسه الفارابي. ما بغيناش نوريكم مدرسه الفارابي الا لا تعال هنا، بغيناكمش نوريكم. راه امام مدرسه الفارابي واحد الزبالة واحد الكارثة، راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الناس اللي ما تيشوفوش بن سليمان حنا غنوريوها لكم من هنا لقدام، غنوريكم بن سليمان كيفاش راه الازبال متراكمه يعني وسط دروب، كان هاد الشركة ديال النظافة ما كايناش. كان المسؤولين ديال او المسؤولين التابعين لبلديه بن سليمان اللي غيراقبوا ما كاينينش، يعني ولات واحد الفوضى. ولا بغينا نعرفوا علاش ساكتين على هذا الشيء، بغينا نعرفوا علاش ساكتين هذا الشيء وعلاش تتحاربوا هاد الروقه. احنا غنوريوكم وبقاو معنا الله يرحم الوالدين. نوريكم دخلنا عليكم بالله والنبي رسول الله. شوفوا هاد الحالة هادي، حاله كارثة عظمى. شوف شوف الازبال، شوف شوف والله العظيم من شوف. واش حنا دابا في هاد مدينة بن سليمان نعيشوا وسط الزبل، نعيشوا وسط. واش حنا شركة ديال النظافة نفوض ليها التدبير هذا بمليار ومليار و500 مليون، مليار و500 مليون. يا المسؤولين عن مدينة بن سليمان وفيقوا ونظفوا، حشومة عار عيب نعيشوا وسط بن سليمان وسط الزبالة، والله إلا حشومة بالله وعار. هذه راه الجزء الأول ومازال غنعطيوكم الجزء الثاني والجزء الثالث والجزء الرابع، ومازال غادي نوريكم النقاط على الحروف. هذه راه رسالة إلى الذين لا يتكلمون على الشركة ديال النظافة ولا يتكلمون عن هموم المواطنين والمواطنات، ومن يقولون بأن روقة مناضل ديال درهم وديال 40. ديما روقة مناضل حر ولا يرهبني أي مسؤول في هاد البلاد. علاش؟ حيت تنخدموا المصلحة العامة وتنصرفوا من مالنا الخاص، ما غنتسناوش حنا شي واحد غيعطينا شي حاجة ولا شي باش نقولوا ولا ما نقولوش. حنا تنبينوا لكم كل شيء، حنا لصالح المصلحة العامة. ودير رسالة العامل اقليم بن سليمان صاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، راه حنا تناضلوا وراء صاحب الجلاله الملك محمد السادس الله يرحم الوالدين. لما دير دويره ديالك بالطوموبيل دابا حاليا وجي امام مدرسه الفارابيه عامل بن سليمان وشوف هاد الزبالة وشوف هاد المسؤولين وشوف بعض الصحافة اللي ساكتين ما باغينش يهضروا على هاد الشركة هادي. ها روقه هضر، ها راه وريهم. نزيدو منها. صافي. إخوان الكرام المتتبعين المتعاطفين مع هذه الصفحة، أنا راه لا يهمني أي واحد يحاربني، راه ولو نبقى بوحدي في هذه البلاد. واش نتوما دخلنا عليكم بالله ملي تيخرجوا التلاميذ والتلميذات من مدرسة الفارابي وها الطريق ديالهم، ها الطريق ديالهم، ها هي ارانا ملي تيخرجوا من مدرسة الطريق ديالهم، ها هي. واش مني تيخرجوا من مدرسه الفضيلة التلاميذ والتلميذات والاباء واولياء الامور ديالهم وتيجيو من هاد الطريق هادي وتيبداو يلعبوا في هاد الازبال، واش حنا ما عندناش شركة ديال النظافة اللي غتقوم بجمع الازبال؟ واش حنا كمواطنين ديال هاد الساكنة ديال مدينة بن سليمان، بالله عليكم ما تنخلصوش ضريبه؟ بالله عليكم ما تنخلصوش ضريبة نعيشوا وسط هاد الازبال هادي؟ وتصبح تتكلم وتتهمني. لماذا لا تتكلم على شركة النظافه؟ غادي نشدك وغنوريك النقاط على الحروف. واش روقه تيخاف من الله ولا تيخاف من المسؤولين والمنتخبين؟ حنا تنهضروا المصلحة العامه، تنوريو الواقع اللي تنعيشوه في 2020. ان هادشي تتخزنوه على العامل وتتخزنوه على المسؤولين، ولكن حنا غنوريوكم الصورة الحقيقية ديالكم. هذا راه الجزء الاول، وغادي نطلعوا لكم الجزء الثاني، وغادي بن سليمان كامل غادي نوريوكم الازبال فين مليوحه في الدروبه. هاد الشركة تتنهب لينا 1,5 مليار بدون فائده. راه لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راه تنتمناو من الساكنة تا هما يعاونوا واحد شويه، يعودوا يخرجوا الطوارو ديالهم ويحطوا الميكات في الطوارو. حنا راه ما بغيناش نعيشوا وسط هاد الازبال، راه حشومه وعار وعيب نعيشوا هكا ازبال. واش هاد الازبال شنو؟ ما عندناش عمال؟ اذا حنا بلا ما نبداو نخبشوا ونبداو نبريو على دفتر التحملات ونقولوا لك عطينا عدد العمال وعطينا عدد الشاحنات وعطينا عدد كذا وعطينا عدد كذا، هذاك الشيء اللي عرضتي علينا في الافتتاح امام ساحة الحسن الثاني، ساحة الدستور ثانوية الحسن الثاني، وبحضور المسؤولين اللي مؤدي القسم وبحضور الصحافة الوطنية. هذاك الشيء كامل اللي تعرض ديال الشاحنات والعمال يخدم، ولا غادي نشوفوا حنا كمواطنين تنخلصوا ضريبة ما يمكنش لينا نعيشوا وسط الازبال. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اما هذاك خينا اللي تيحاربني، انا غادي نحاربك وغادي نخويك بن سليمان وغادي نرجعك كما كنتي. نا انت تدير شي مسائل ما تتبغيش تقول الحقيقه، ولكن انت ما عمرك قلتي شي نهار حقيقة لهاد الساكنة هادي، ولو تضل تحارب. وبهاد الصفحة، ورغم تحيدات الصفحة الاولى والثانية والثالثة وهاد الصفحة هادي، غادي ان شاء الله ننتصر. ان تنصروا الله فلا غالب لكم، وانتصرنا عليكم. وديما روقه معروف في الاقليم كامل اشنو تيسوى، اما انت zéro، غادي تبقى ديما بس.